الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شعار ودثار ولواء أهل التقوى، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع هديه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، لقاء اليوم عنوانه الزلزلة في كلام الله جل وعلا. والزلزلة مصدر للفعل زلزل، يقال زلزل زلزالا وزلزلة. نبدأ لغويا، نأتي للتحريك. لماذا؟ للتحريك. حركة النار تسمى لهب، وحركة الهواء تسمى ريح، وحركة البحر موج. أهل جدة هذه تعرفونها. حركة البحر تسمى موج، حركة الأرض تسمى زلزلة، حركة الأرض تسمى زلزلة. واضح؟ حركة الجنين في بطن أمه تسمى ارتكاض. نطول لو دخلنا ما حننتهي، يكفي هذا. جاء الزلزال والزلزلة في كتاب الله على قسمين، حقيقة وكناية. حقيقة جاء في قول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت إلى آخر الآية كما سيأتي. وقوله جل وعلا: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. ظاهر. وجاء الزلزال كناية عن الرعب، عن الخوف، عن شدة ما يواجه العبد في قول الله عز وجل في سورة البقرة: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. وقوله جل وعلا في سورة الأحزاب: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. سنأتي إن شاء الله تعالى على هاتين. أما الأولى فالعلماء اختلفوا في معنى قول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم، وإن كان هذا في سورة الحج وهي آية عظيمة ترشد إلى التقوى. إن زلزلة الساعة أضافها إلى الساعة، والساعة علم بالغلبة على الوقت الذي يريد الله فيه أن يقع فناء العالم. إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها، قال الله عن بعض أخبارها: يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يذهب بعض العلماء إلى أن المراد يوم البعث، يوم البعث والنشور، وأن الحوامل يضعن أولادهن، وأن المرضعة تذهل عن ولدها، وأن الناس يموج بعضهم في بعض. واضح؟ فذهبوا إلى أن الزلزلة هنا تكون متى؟ بعد البعث والنشور. وأنا أرى، العلم عند الله، أن هذا لا يتفق مع ما يدل عليه القرآن من البعث والنشور. فإن القرآن يقول عن البعث والنشور: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. ويقول كالفراش المبثوث، ويقول جراد منتشر، ويقول يتبعون الداعي، وليس فيه أن امرأة ما ترضع ولدها. واضح؟ فحمل الآية على مقدمة الساعة قبل النفخ في الصور في غالب ظني أنه أقرب إلى القرآن. والمعنى أنه قبل أن تأتي الساعة، قبل أن ينفخ في الصور، يكون تغير في الأرض، في العالم العلوي والعالم السفلي، فتمور السماء وتنكدر النجوم وتكور الشمس ويخسف القمر. هذا في السماء في الأرض، وهذا على قبل النفخ في الصور في ظني أقرب. ويؤيده قول الله عز وجل: إذا زلزلت الأرض زلزالها، زلزالا غير معهود. قال زلزالها يعني الزلزال المنتظر الذي ينسب إليها، وإلا الأرض منذ أن خلقها الله إلى اليوم والزلازل فيها
قائمة في الشرق والغرب والشمال والجنوب، لا يكاد يخلو عام من وقوع زلزلة، قلت أو كثرت، عظمت أو حقرت. لكن يأتي زلزال بعينه هو الذي تخرج الأرض فيه أثقالها، وهي ما تخرج كنوزها، تخرج ما فيها، حتى تؤذن بأنها قد أصبحت مهيئة لتخرج حتى الموتى الذين فيها. هذا أقرب في ظني والعلم عند الله. نأتي الآن للزلزال الآخر، وهو قول الله عز وجل: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. خلوا من الأمم التي سلفت. فالله يقول عن نبيه: قل ما كنت بدعا من الرسل. فليس محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام أول الرسل، لكنه أفضلهم، وقد مضى رسل قبله، وهؤلاء الرسل كانت لهم أمم، وهؤلاء الأمم ابتلوا امتحنوا. فقال الله عز وجل: مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. ليس المقصود زلزلوا أنهم عاشوا في أرض ذات زلزال، وإنما المقصود أصابهم من المصائب والنوائب والابتلاء في الدين الشيء العظيم، ومع ذلك صبروا. لماذا صبروا؟ لأنهم يريدون الجنة. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. هذه سنن لا تتبدل لا تتغير، مثلكم مثل الأمم التي سبقتكم. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى بلغ الأمر منتهاه، حتى حرف الانتهاء الغاية، حتى يقول بالنصب بأن مضمر وجوبا بعد حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه. أي رسول؟ رسول كل أمة، وليس محمد صلى الله عليه وسلم. القرآن الآن يتكلم عن الأمم السابقة. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، أي أنه يبلغ بهم الحال إلى شيء لا يكاد يطاق. فجاء القرآن يقول بعد ذلك: ألا إن نصر الله قريب والكرب كلما اشتد هذا مؤذن بزواله. الكرب كلما اشتد هذا مؤذن بزواله. ألا إن نصر الله قريب. فكل ما تراه الآن أنت من تفرق أمة محمد صلى الله عليه وسلم، نقسم بمن أحل القسم إنه مؤذن بعلوها واجتماعها برحمة الله عز وجل وفضله. ألا إن نصر الله قريب. هذه آية. الآية الثانية جاءت في زمن النبوة، وذلك أن قريشا وقع لها ما وقع في يوم بدر. فلما أصابهم ما أصابهم يوم بدر حلف أبو سفيان أن لا يغتسل من جنابه حتى يثأر، فجمع الجيوش يوم أحد. فلما انكفأت حال المعركة وتمكن بعض المشركين من المسلمين وقتل من المسلمين سادتهم 70، قتل 70 من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى عليهم، أصبح الطمع لدى قريش أكبر. فأبو سفيان يقول في نفسه مع سادة قومه: ما دمت أنا ب1000 أو 3000 رجل كانوا في أحد، ب3000 رجل فعلت بهم الأفاعيل، كيف لو جمعت لهم 10,000؟ فجمع أسلم سليم وغطفان وأشجع وبقية كنانة وقريش من كنانة، قريش وبقية كنانة، وجعلوا إمرة القيادة كلها لأبي سفيان، وقاد عيينة بن حصن غطفان، وقاد سيد أشجع وسليم. فجاءوا من فوقهم يعني من جهة الشرق، ومن أسفل منكم أي من جهة الغرب يعني قريش، وجاءت سليم من الوجه. فقال الله عز وجل: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم. فأشار سلمان كما تعلم على النبي صلى الله عليه وسلم بحفر الخندق، ومع ذلك كانوا يرمون السهام من خارج الخندق، وأصاب سعد بن معاذ سهم في أكحله حتى مات بسببه، وقتل بعض الصحابة، وخرج عمرو بن ود وقتله علي بن أبي طالب، لكنهم لم يتمكنوا، وبعث الله إليهم ريحا كما قال الله: وجنودا لم تروها. وقال الله: وكفى الله المؤمنين القتال. هذا كله وقع، لكن قبيل أن يخرجوا، قبيل أن يرجعوا، قبيل أن يقول الله: ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال، كان الأمر بالنسبة لأهل المدينة أمرا عظيما شاقا. قال القرآن عنه: إذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون. لا يعقل أن نحن الآن نثني على المهاجرين والأنصار وعلى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن هؤلاء الأخيار ما نالوا هذا الثراء من عدم شيء صنعوه، وإنما ما قدموه للدين جعل الله لهم هذا الذكر الخالد، وسيبقى
إلى يوم الدين، فما وصل الدين إلينا إلا بتضحية أولئك الأفذاذ من قبل رضوان الله تعالى عليهم. فقال الله عز وجل: هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. فسمى الله عز وجل ما أصاب الناس، ما أصاب المسلمين، زلزالا شديدا. العرب إذا كانت هناك حفرة في الأرض، لا أتكلم عن حفرة ممتدة، حفرة عادية، يسمونها هوة، يسمونها هوة. إذا كانت الحفرة في الأرض يسمونها هوة، فإذا كانت في الصخر يسمونها. أنت الآن شفت حفرة في الصخر، تنادي على ابنك ولا أخوك ولا أخيك، تقول حفرة؟ تقول نقرة. تقول ماذا؟ نقرة. فإذا كانت في الأرض تسمى هوة، وإذا كانت في الصخر تسمى نقرة، تسمى نقرة. فإذا جاء أناس خرجوا للبر يريدون أن يوقدوا نارا، فحفروا في الأرض قليلا حتى يضعون النار، تسمى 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 ماذا؟ ما هي جاية معكم أنتم الظاهر، تسمى الحفرة التي هنا في صدر الإنسان تسمى، كلنا فينا حفر ما، أي هذا الحفرة يسمى ثغرة، تسمى ثغرة، تسمى ثغرة. إذن التي في الإنسان تسمى ثغرة، والتي في الأرض تسمى هوة، والتي في الصخر تسمى نقرة، وإذا في الأرض من أجل النار تسمى إرا. يوجد يعني قليل بعض الصبية قد يكون في شيء من أتاه الله شيء من الملاحة، فيكون في حفرة هنا في أسفل دقنه، يعني تسمى، مهم أنك تحفظ الآثار الآن، تسمى نونة، تسمى نونة. عثمان رضي الله عنه وأرضاه كان يمشي في طرقات المدينة، فرأى صبيا حسن الوجه وفيه هذه النونة ظاهرة، يعني وهو أصلا حسن الوجه وفيه النونة تزيده، فخاف عليه من العين، فقال رضي الله عنه وأرضاه: دسموا نونته. قال ماذا؟ دسموا نونته، بمعنى غطوها بأي شيء قريب من لون بشرته حتى لا تظهر. وهذا يحاول به عثمان أن ينزع شيء من نظر ماذا؟ من نظر الرائي إلى الشخص. واضح الآن؟ قال: دسموا نونته رضي الله عنه وأرضاه. هذا ما يتعلق بقضية الآن الحفرة. وقلنا قبل ذلك الحركات في قضية حركة الأرض وحركة البحر. هذا بدأنا باللغة وانتهينا باللغة. من كل ما مضى يفهم، بقي ما دام باقي وقت يقارب الزلزلة، أعاذنا الله وإياكم، الخسف. يقاربه ماذا؟ الخسف. الآن من الدعاء الذي ينبغي أن تحفظه ويحفظه أبناؤك بناتك، أن الإنسان يقول: اللهم آمن روعتي واستر عورتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، ثم وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. أعيد: وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. ما معنى وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي؟ الخسف، أعاذنا الله وإياكم. ما هو الخسف؟ الخسف غير الزلزلة، الخسف غير الزلزلة. الخسف يكون بشخص لوحده أو لمجموعة بعينها، أما الزلزلة تأتي في أرض، قد تأتي حتى على مسجد، واضح؟ لكن الخسف لا، يكون لقوم، لشر في قوم فيخسف بهم، واحد أو أكثر، فخسفنا به وبداره الأرض، واضح؟ فهذا مهم فهمه. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: سيغزو جيش الكعبة حتى إذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بهم. فقالت عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، فيهم المجبار وفيهم ابن السبيل وفيهم الساقة وفيهم من يبيع ويشتري، يعني كيف يخسف بهم كلهم؟ فقال صلى الله عليه وسلم: يبعثون على نياتهم، يبعثون على نياتهم. ذهب فيما يروى عن مالك رحمه الله، قال مالك وهو إمام جليل بلا شك، يعني يقول:
لو وجدنا شخص يشرب خمرا ومعه رفقة، وهؤلاء الرفقة لم يشربوا الخمر، يقول مالك يجلد الشارب ويجلد من يا مالك؟ قال من معه. طبعا قلت يا مالك لطفا، ولا الإمام مالك هو. ومن معه، لماذا؟ قال مثل هذا الحديث خسف بهم كلهم، الساقة والباعة ومن معهم. فأجاب العلماء عن قول مالك، قالوا إن جلد شارب الخمر هذه عقوبة شرعية، أما الخسف بهم هذه عقوبة سماوية إلهية ما يقاس عليها. واضح الآن؟ هذه عقوبة سماوية إلهية لا يقاس عليها. وما قاله المجيبون لمالك هو الحق إن شاء الله، مع الإبقاء على فضل مالك، خاصة أنه من عندنا نحن أهل المدينة. وصلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.